صباح الخير عليكم، السلام عليكم، كي دايرين؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم انا جيت بغيت نشارك معكم واحد الفلوق ديالي اللي كنتمنى غتستافدوا منه. جيت عند اختي حياه اللي كاينه في باغا سونتي فيغ اللي حدا اونفاس مع الكويره اللي في الباتوار. خليكم معايا غادي تكتشفوا معاها، توريكم لي برودوي، توري شنو عندكم شنو. يا اختي مرحبا. حشمات لا مرحبا بكم. لكن كما كتشوفوا عندنا باغا سونتي فيرت اللي فيها لي برودوي كوسميتيك، برودوي بيبي، لي كومبليمون اليمونتير، لي دونتيفريز، عندنا كلشي البنات اللي حبت الخاطر كاينه. مي اليوم تلاقات امينه تصادفت مع واحد لانيماسيون ديال واحد لاكام اللي هي اسدين كما كتشوفوا. هذه واحد لاكام اللي فيها دي برودوي زوينين، سيرتو لي زيكران ديالهم. كاين عندنا دي زيكران مينيرال البنات اللي هما الناس اللي ما كيبغيوش لي برودوي اللي فيهم لي برودوي شيميك. كاين هذا المينيرال وكاين هذا مينيرال وهو تانتي داير بحال الشكل ديال لابودر كما كتشوفوا في هذا الشيء تا هو بلاش. وكاينين هادو الناس اللي عندهم ليطاج، كاين هذا ليكران تانتي وكاين هذا انفيزيبل، وعندهم ليكران ديال الناس اللي عندهم الحساسيه اللي كتكون عندهم ديك كما كنقولوا حنايا بالفرنسي لا روزاسي هي الورديه، كيكون عندهم الوجه كيموريه بزاف، وديك الحموريه مع الوقت كترجع كحوليه مع الشمس. وكاين اوسي الناس اللي ما كيعجبهمش دوك لي زيكرون اللي كيتلصقوا كيكون كيبغيو ان ايكرون اللي كيكون فلويد بحال ما دايرهاش الوغ عندهم هاد دو زيكرون. كاين عندهم تانتي الناس اللي كيبغيو الفون دو تا، وكاين لانفيزيبل الناس اللي كيبغيوه عادي بيض كما كتشوفوا معنا. وكما عندنا هنا لي تيستور الناس كيجيو كيتيستيو. وعندهم هاد لي زامبول الناس اللي هادو سو سون دي زامبول انتياج ديال التجاعيد او ميم طون فيهم لا فيتامين سي على حساب حتى ليكلا، يعني كيلعبوا حتى الدور على حساب الناس اللي كيبغيو ليكلا. فيهم لاسيد هيالورونيك، فيهم لا ميلاتونين. هادو لا كاين هادو ديال النهار وهادو ديال الليل، يعني واحد لامبول تقدري ديريها دو فوا، ديريها اليوم وديريها لا غد الليل. بحال دابا هذا كاين فيه 30، هاد 30 تقدري تستعمليها شهرين فهمتي. هاد البيضين كما قلت لكم ديال النهار والكليم ديال الليل. انتم المشاهدين هادو كديروهم تحت ليكران ديالكم، وهادو كديروهم تقدري ديري فوق منهم ان كريم بالليل على حسب كتكون تعطوا النتيجه باش تكون النتيجه دغيا. وعندنا هادو الناس اللي عندهم ليطاش، الناس اللي عندهم ليطاش كاين هاد لي زامبول هما مقشرين بيليغ ولكن ماشي ديال الصاد، خص تيكون البرد يعني الشمس. هاد شهر 11 نيت 12 واحد هاد البيلين كنبداو، هذا هي لا بيريود ديالو، يعني كتبدا لابو ديالك كتقشر كيتقشروا لك دوك ليطاج ديالك. وعندهم هاد الفلافوسي هذا سيروم، ولي سيروم كما كتعرفوا لي سيروم كيكونوا مجهدين بارابور لي كريم. هذا اباز ديال لا فيتامين سي حتى هو سيروم للناس اللي عندهم ليطاج اللي عندهم المونك ديال ليكلا في لو فيزاج ديالهم. كاين هاد لو سيروم كديريه في لا نوي حتى هو غزاله البنات. عندهم دو كريم هادو غير بور ليدغاتاسيون. كاين لو بو كنعطيو البشره الناشفه ياكي اللي عندهم البشره ناشفه، هاد لو بو كيستعملوه. وكاين هاد الفلويد اللي عنده البشره ميكس نورمال ميكس دنيا كاع. هذا باش زوين فيه واحد النسبه ديال ليكران كما كتشوفي هنا معايا، فيه لانديس دو بروتيكسيون 30. كاين لا بلوبار الناس ما كيبغيو كاع يديروا ليكران، كتقول لك انا كيقرن بصح هادي كريم دو جور تكون فيها واحد النسبه قليله كيف هذا فيه 30. وعندهم هنايا كما كتشوفي معايا اختي امينه عندهم هنا فون دو تان ديالهم. عندهم هاد لو فون دو تان كديري منه نقيطه واحد لاغوت كديري لك الفيزاج كامل. كتطرق كيبان لك هو صغير هكا مي كتحركيه كديري اون غوت وحده كما كتشوفي معايا. هادي لو فيزاج كامل كديروا لك في هاد لا كولور هادي كلير، وعندهم هادي ميديوم. كاين اللي كياخذهم بجوج كيديروهم بحال داك الكونتورين والهايلايت، حيت هاد لا كولور هي لي فونسي. هادي فونسي عندها واحد لا كولور دوريزو هنا كما كتشوفي شفتيها. وعندهم اوسي هاد لا موس وهاد لو غوماج كما كتشوفيهم. هادو ديال الناس اللي عندهم ليطاج، كتشوفي هنا الديغراداسيون ديال لي كولور المارون، يعني هادو انتي تاج كتبقى غادي. وهما فيهم لي زانغريديون كما كتشوفي ناتوريل، 98 ديال المواد طبيعيه، يعني ما فيهمش لي برودوي شيميك. كاينه لاموس كديريها جوج المرات كتغسلي بها في الصباح، هادي كتغسلي بها هادي ديال الغسيل. وكاين لو غوماج دو بريفيرونس ديريه جوج المرات في السيمانه حتى 3، حيت هو غوماج خفيف دو، يعني ماشي دوك لي غوماج اللي كيكونوا حرشين. عرفت هذا كيغسيو لنا لابو ديالنا، هذا ديريه 3 المرات في السيمانه. وهنايا كاع اللي زوين عندهم دابا داروا واحد لا بروموسيون
دابا هاد لي زامبول اللي هضرت لك عليهم لي زيكرون جامعينهم في واحد لو باك كلهم مجموعه. دابا هنايا هذا باك ديال الناس اللي عندهم ليطاج، عاطين معاه هادو ديال النهار وهادو ديال الليل، عاطين لك لي زامبول هنايا وعناها عاطينك ليكرون تانتي. ولا الباك الاخر فيه لونتياج الناس اللي عندهم التجاعيد، عاطين لك ليكرون وعاوتين لك عاوتاني لي زامبول ديال النهار وديال الليل. ولا كام كيما كتشوفي معايا هاد اللي كاينه في الفوق هذه هي الوقيته ديالها. هاد لاكام كتعطى الناس اللي عندهم لو كور ناشف، وتقدري ميم تبداها حتى لي بيبي الصغار كيما البنات. هذه هي ديال هاد الجو. ديال هاد الجو. كاين عندهم لو جيل الغسيل، هذا سي ان جيل تري هيدراتون، يعني كيرطب لينا لابو ديالنا، ما كيخليش لابو ديالنا كتقشر ولا كيبان لك داك القشره بيضاء وداك الشيء تكشبيره. تكشبيره كما قلتي. وكاين عندنا لا كريم ايموليونت اللي كترطبي من مورا الغسيل. كاينه لا كريم وكاينه لا لوسيون. غير لا كريم هي كتكون كونسونطري، فهمتي؟ يعني كتزيد لك لابو مزيان. كتلقاي الناس دابا خرجت من الحمام ولا دوشات، يعني دو بريفيرونس تغسلي وتدهني من موراها. وعندهم دو كريم، هاد الكريم ديال اليدين كدهني بهم غير يديك. الزرقاء كديريها من الاحسن قبل ما ديري الشغل، حيت هي بروتيكتريس، يعني الا غادي ديري الشغل ديالك ديريها باش كتبروتيجيك من جافيل وداك الشيء. يا بخي كتسالي ابخي كتسالي شغلك كاع. كتبغي الليل كديري لا كريم الحمراء حيت هي ريباراتريس، يعني كتريباري لك داك الشيء كاع داك، فهمتي؟ وفيها الكيديس. الكيديس كيلعب على واحد الدور، يعني الناس اللي كتقول لك راه بداو يديا بحال كيتكمشوا شويه، ديك الماده هي كتعطينا كتعطينا ديك ليدغاتاسيون. وعندهم هاد ليكرون كما كتشوفي معايا. هاد ليكرون هو داير بحال كتخلطيه، كيبان لك نص زيت نص ماء، فهمتي؟ هذا كما كتشوفي معايا. المهم لوسيون بلاتي ها هو كتبسي بالمشاهدين. هذا لوسيون كتحلكي بحال هكا كتشوفي معايا وكديري. هو كما كتشوفي كيبروتيجي اون ميم طون. كاين الناس اللي ما كيحملوش دوك لي زيكرون اللي كيتلصقوا، حيت هو كما كتشوفي راه لوسيون. وهذا حتى هو اكران كوربوريل ديال لو كور، يعني كاين المراه دابا كتقول لك راه كنسوق الطوموبيل يديا كيتحرقوا بالشمس، بغيت ان اكران نديرو لو كور ديالي ماشي لو فيزاج. فهمت. حتى هو سي ان سبراي كتشتو كديري لابو ديالها العنق. هذا المغزله البنات حتى هو. المهم هذه هي لاكام ديالنا اللي عندنا فيها اليوم لانيماسيون ياكي. ودايرين الاشا ديال واحد لو برودوي ديال لاكام اس دي، كيعطيوك ان برودوي اوفير كادو ياك. ودايرين الاشا ديال 3 برودوي كيعطوك 2 كادو. هاد لانيماسيون كاينه اليوم وكاينه غدا ان شاء الله، فهمتي؟ يعني مرحبا بكم عندنا راه اون فاس مع الكورنا. اون فاس مع الكورنا، يعني ما عندكم فين تجلاو الباطوار. الهبطه ديال الطاكسيات كاينه هاد سميتو كيما غتشوفوا غادي يبان لكم هنايا، غيبان لكم هنايا سميتو كاينه بنك الشعبي في الكوان. شفتيها؟ كاين بنك الشعبي في الكوان. ها هي راه باينه البلديه دار الشباب. كتهبطي مع نيشان. ها كاينه لاباغا ديالنا، وها هي الكورنا اون فاس امينه. شفتيها؟ ها هي الكورنا. ها هي الكورنا تاع الباطوار. ها الباغا. ها حياة البنات. باينه ما عندكم فين تجلاو الصراحه. عندهم لي برودوي واعرين. فين خليناها؟ دابا خلينا دابا حنا في لانيماسيون. هضرنا في لانيماسيون ديالنا ياكي. ومن غير لانيماسيون كاينين دي برودوي اللي عندها شي مشكل في لاشوت كيطيح ليها شعرها. كلشي دابا اغلبيه الناس دابا مع ليطاش والشعر كلشي كيتشكى الصراحه. ورينا شي حاجه ديال الشعر اللي كيطيح. كاين هاد لاكام فور كابي. ها نتوما شفتيها؟ هادي فيها لو شامبوان فورتيفيون. ها هو هذا البنات اللي الشعر كيطيح كاين لي شامبوان. وكاين هنا باش زوينين كاع هاد لي كومبريمي فيهم تريتمون ديال 3 شهور. يعني دابا اوليو دو كتاخدي بواطه هكا كيطيح عليك الشهر غالي، كتاخدي هادو دايرين فيها بواطه ديال 3 شهور. بحال قلتي كتشري 2 بواط وحده عندك غراتويت. هادي كيعطوك واحد لا بواط فابور، فهمتي؟ كاين هذا اونتي شوت الناس اللي عندهم باغي لونتي شوت بوحدو. كاين هنا هذا لا هذا عندك اونتي شوت اون ميم طون كيخلف لك كيدير الخلفه. الشعر هاد لاكام زوينه بزاف حتى هي البنات. اون ميم طون حتى الضفار الا كيتهرسوا لك حتى هو كتساعد. هاد لي كومبريمي كيساعدوا لك الضفار ديالك. سينون كما قلتي هضرتي لي على ليطاش اختي امينه. من غير هاد لاموس وهاد لو غوماج اللي قلت لك. فون دو تان زوين ديال فيشي. هادو تاع الضفار اللي عندهم والتاف. المهم كاين فيهم ديال اللي كيقصحوا
كاين فيهم هاد لو ستيلو ماجيك هذا بحال دابا الناس اللي كيديروا لو جيل فيرني بيرمانون كيتضرروا لهم الضفر ديالهم. كيف فيها دو ستيلو ماجيك كديري في هاد الكونتور وكديري الضفر ديالك باش كيبروتيجي ليك. عندهم هاد لا كريم ديال اليدين هادي فيها حتى هي بحال ليكرون. دابا كاين هاد لا كريم على حسب اللي كتشدي يدي فيها الشمس، كتشدي في يدي فيها الشمس كيدير هادي. المهم كاين لي زيكران، كاين لي كريم ديال لا غام لا روش بوزي، كاين عندنا هاد لا غام دي سيكري حتى هي زوينه. كاين هاد لا موس غزاله ديال لي طاش، الناس اللي عندهم لي طاش هادي موس اكليرسيسون اونتي تاش اكليرسيسون. كاينه حبيبتي هاد لا غام حتى هي اونتي شو حتى هي زوينه. انا كندير هاد ليكرون، هاد ليكرون زوين حتى هو، هي اللي كندير والله الا هي اللي كندير. درت سولتيني على لي طاش، هاد لا غام خطيره. هاد انا كندير لا كندير هاد البوماده اسيم ديال لي طاش. يلاه بديت هاد البنات دي بي وايت اي يلاه حتى هادي زوينه. هاد لا غام هادي غزاله. الناس قالت لكم هاد لا غام واعره لي طاش. ايزيس فيها ليكرون، فيها السيروم اونتي تاش، فيها لا كريم ديالها، فيها حتى ديال لو كور. الناس اللي كيكون عندهم في المناطق اش كيقولوا لها المناطق الحساسه، جهه المايو جهه هذا كنديروا كنعطيهم هذا البودي. الناس اللي كيكون عندهم دابا حلقتهم لاسيغ، كاين هذا ديال الكونتور على حسب العينين الهالات السوداء. انا عندي داك المشكل هذا تا هو اكليرسيسون كيحيد لنا الهالات السوداء. كاين هذا الديماكيون، كاينه لا غام ديال الحبوب هاد الخضره هادي ديال لي بوطون، يعني الناس اللي عندهم الحبوب في وجههم. كاين عندهم لو جيل لا كريم، كاين لا كريم ديال الحبوب، كاين لو جيل ديال الغسيل، كاين هادي ديال لا غوزاسي الناس اللي عندهم الحموريه. عاد الفوق الناس اللي عندهم نشوفيه في الفيزاج ديال في لابو ديالهم كنعطيهم ديك لا غام سيكاليه الفوقانيه، هذيك حتى هي مرطبه. وكاينه هادي اونتي تاش، ولكن دوك لي تاش ماشي داكينين، ماشي دوك لي تاش العاديين. شي وحده كيكون عندها الكلف قديم كتعطي هذيك لا غام غليكو حيت مجهده من احسن البرد. حيتاش دابا الغليكو هي فيها واحد سميتو كنقول لك لاسيد غليكوليك، هذاك من احسن البرد حيت هو مقشر. كتشوفي لابو ديالك كتقشر كيفيه من احسن حتى البرد ان شاء الله. يا حبيبتي مرحبا بك اختي امينه. نهار كبير هذا، نهار تبوزي هذا والله العظيم ما نعاودش لكم المشاهدين. هذه الحياه راه كتهلا مرحبا بكم عندنا فراغ. اجي تنتباني ماشي مشكل. ها واحد الاخت هي الا جيتو عندها، شنو سميتك؟ حبيبه. ها هي اختي اللي 60. ها هي حتى هي قالت لكم جيو مرحبا بكم. توري 60 زوينه. قالت لكم خوكو لاكا اس60 هي اللي كنت هضرت عليها ياك. قالت لك زوينه. يعني نتوما تجيو راه غيعاونوكم البنات، يوروكم جميع لي برودوي علاش كيصلحوا الانسان يهتم بالوجه ديالو. انا راه متبعه واحد لاكا البنات كنديرها لوجي، ما حتى من بعد نشارك معكم الفيديو ديالي ونوريكم حتى انا لاكا اللي تبعت وعطاتني النتيجه. والانسان يديها شويه في وجهه، يديها في حالته. يعني الانسان اللي غيمشي يشري فون دو تان ب 4000 ريال يشري 100 بوماده تاع لي طاش ويديرها لوجهه، ما كاين حتى مشكل. يشري ليكرون، يشري المسائل اللي مهمه. حنا كنمشيو غير للتافهات. ايوا الحمد لله البنات، هنا كنختم لكم الفيديو ديالي. كنتمنى يعجبكم. جيت للفراغ باش نشارك معكم لي برودوي ونوريكم البنات اللي غيتهلاو فيكم وينقصوا لكم في اي حاجه بغيتو. راه دايرين بروموسيون وتهلاو في راسكم بزاف. وما تنساوش تابوناو عندنا وتوركوا على اللايك باش يوصلكم ديما الجديد ديالي. وكنتمنى لكم التوفيق يا ربي.